قصة العزاوي family ولا ابراهيم، راجل طموح. العزاوي صبر وصبر بزاف حتى وصل لداكشي اللي بغا هو والزوجة تاعو ابتسام. ابتسام هي واحد المرأة اللي صبارة وصبرت مع ابراهيم بزاف. العزاوي هو احد اساطير اليوتيوب المغربي ويلقب ملك التحديات. يا واش الدري والدريات، لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. مو عشان مصناش like، abonner، partager مع صاحبكم. مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة ديال قصة مع فركوس. اخوان، متنساوش تعطيونا like بطبيعة الحال، abonner، قولوا لي شكون نجيب لكم في الفيديو الجاي. نقول لكم هاد الحاجة الاخوان قبل ما نبداو في الفيديو، هاد القصة ديال العزاوي family كنت درتها شحال هادي وكانت تربط ب copyright، واخا هي باقي في la chaîne، ولكن انا بغيت عاوتاني نحطها في la chaîne جديده. الا شفتو في التغيير تاع الاحداث ديال شي حاجه، راه باقي نفس القصة ديال كيفاش حتى بداو الخدامين اللي خدموا نفس الحاجه، فقط كان تغيير في الارقام من ناحية les vues و les abonnés و الفيديوهات اللي لاح جداد وبزاف ديال الحوايج. ما كاينش تغيير في القصة ديالو، داكشي باش بدا راه هو باش بدا نفسه. عاود مونطيتها عاوتاني كتجيتها من الاول، عاوتاني حطيتها لكم وما غيرت منها والو. تسناو الدراري الفيديوهات الاخرين ان شاء الله غادي يجيو، غادي يكونوا واعرين. هذا الاخوان دابا بغيت نقول لكم let's go نبداو. الاسم ديالو هو ابراهيم، والاسم ديال القناة ديالو هي العزاوي family، الاسم الشهر. ابراهيم كبر وتزوج في مدينة قلميم بواحد المرأة اللي صبارة وما كيغروهاش المظاهر، وصبرات معاه بزاف حتى وصلوا لداكشي اللي بغاو اللي هي ابتسام. نرجعو شوية اللور في حياة العزاوي family. ابراهيم قبل ما يدخل العالم ديال الانترنت خدم في بزاف ديال الخدام، بحال مثلا فاش كان تيدير فراشة في السوق. تحية لأي واحد كيجيب رزقو حلالا طيبا. كان تيجي مع اشكا وماكا، وهاد جوج دراري كيجيو من العائلة حتى هما تيديروا اليوتيوب. عزي قلبي رولي شقلبي، 1000 فرانك، 1000 فرانك، 1000 فرانك، هو 1000 فرانك، 1000 فرانك، 1000 فرانك، 1000 فرانك، 1000 فرانك، 1000 فرانك. ويلات شكيلات زواقات جداد، 10 دراهم. وكان تيخدم منشط في احد الجمعيات ديال قلميم هو مراتو ابتسام، وتما فين تعرف عليها. ومن بعد ما تزوج بابتسام خدم هو وياها في واحد القهوة، هو كان سرباي وهي كتغسل المواعن وكتشطب الجردة لمدة سنة ونص. وملي كان خدام سرباي في القهوة، كان القهوة فيها الويفي، كان تستغل ديك الوقيته وتدخل تتعلم كيفاش يربح الفلوس من الانترنت. ملي بدا تيربح شي شوية ديال الفلوس من الانترنت، خرج من القهوة هو المرا ديالو ابتسام. من بعد فتح قناة في اليوتيوب سنة 2013 وبدا يلوح فيها الفيديوهات، وما كانش معروف وما كانش يضربوا ليه الفيديوهات بزاف. وهي تطيح عليه ابتسام مراتو واحد الفكرة اللي هو باش يديروا التحديات والفلوقات والمقاليب. اليوم غنديروا تحدي تضحك تخسر. قال لك هادو بزاف ديال النمل شادين واحد سرق الزيت ومطلعينها عليه، اش كيديروا ليه؟ كيسدوا ليه فمو، كيقولوا له قول صرصور، كيقول لهم صنصون. شي حاجة الزبيب، قلتي شي حاجة عاد قلتي الزبيب. خضرا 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 خضرا. انا صافي دابا ساليت، تهنيت انايا. les lentilles هما اللي كانوا خاصيني راه جبتهم. دابا نوبت لاله مولاتي، تسناوك عاوتاني شي 7 ديال السوايع ولا 8. لا لا، شي 10، 15. علاش العيالات فاش كيخرجوا لل shopping كيتعطلوا بزاف؟ باش نتغداو تلاقينا مع الوالدة صدفة. المهم الوالدة مرتاحة وهذاك بغيتكم كاملين تنزلوا الكومونتيرات وتخليو شي دعوه، الله يجازيكم، تدعيو معنا يسهل لنا الله ان شاء الله نديروا الوالدة الحج، نصيفطوها للحج ان شاء الله، وصيفطوا نسيبه للحبس الحج حتى هي. واش انت كطيح؟ حنا جينا نفطروا في البحر. واو يو، السلام عليكم زاز لوز. ويلي ويلي، تقريبا بغى يسكت. حنا مبرصين راسنا مع الطاجين والروينه، هو الفطور كاين غير هنايا عند شي دراري. ياك الدراري الفطور عندكم؟ اللي هو حمدي سقالي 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 سقالي. بدا كيدير التحديات وكان تيضربوا ليه شوية ديال المشاهدات المحترمين. من بعد بدا تيتشهر شوية، هو يدير المطاب وهو يجمع فيه كاع les femmes ديالو في مدينة السمارة. قول هاد الكلمة والله ماشي صباغه، الناس ديال السماره واعرين بزاف بزاف بزاف. نهار على نهار وتيتزادو les femmes، بدا تيتعرف شوية في المغرب. وبعد ملي بدا تيتعرف شي شوية وبدا خاصو باش يطور المحتوى ديالو اكثر، قرر باش يمشي يعيش في مدينة اكادير. كرا دار هو ومكة واشكا ومتسعي وهشام باندا اللي هو اخ ابتسام باش يخدموا فيها، ودار اخرى باش يعيش فيها هو ومراته ابتسام وولدو يونس. ومن بعد المدة اللي طويلة بزاف بدا تيخرج على برا، بحال فاش مشى لتركيا مع مرتو ابتسام، فاش مشى لدولة الكوت ديفوار تفرج في كأس افريقيا هو وهشام باندا اخ ابتسام. العزاوي فاميلي عزيز على الناس حيت كيدير محتوى اللي زوين وعائلي، وعنده بزاف ديال ال concept في القناة ديالو بحال يوم ملكي وحتى المقالب والفلوغات. بسبب العفوية ديالو العزاوي فاميلي قدر يوصل لأكثر من 4 المليون ديال les followers على قناته في اليوتيوب، وأكثر من 2,2 مليار ديال les vues ديال المشاهدات في قناته. وحتى القناة الأخرى ديالو قدر يوصل فيها أكثر من 2 ديال المليون، يعني المجموع ديال القنوات بجوج فيهم 6 ديال المليون. من هاد القصة ديال العزاوي فاميلي ولا ابراهيم ولا هاد الفيديو خاصك تعرف بلا حاجة وحدة، صبر وصبر وغادي توصل داكشي اللي بغيتي، وخدم وتقاتل ودير شي حاجة اللي زوينة، وخدم بعفوية بحال ابراهيم باش تدخل قلوب الناس. وخاصكم تعرفوا الاخوان بالله راه اليوتيوب والانترنت راه فيهم بزاف ديال الفلوس، خاصك تصبر شوية. وبزاف منكم غادي يجي دابا غادي يقول لي علاش ما قلتيش شحال تيربح من اليوتيوب. ما كاينه معنا الاخوان تكشفوا الارباح ديالو، حيت راه بطبيعة الحال كاينه الفلوس ديال بصح. تندير هاد القصص هادو باش تعرفوا بلي اليوتيوب وعالم الانترنت راه فيهم الفلوس ديال بصح. نوضوا الدراري خدموا على راسكم، والله يسر لاي واحد كيخدم حلالا طيبا، ونشوف دير محتوى زوين ونقي اللي يتفرجوا فيك الناس، راه غادي توصل داكشي اللي بغيتي. لهذا الاخوان ما تنساوش like، abonner، partager مع صاحبكم. ان شاء الله نتلاقاو في حلقة اخرى من سلسلة قصة مع فركوس، بطبيعة الحال غادي تكون في شهر رمضان. قولوا لنا الاخوان شكون اللي نجيبوا لكم في الفيديو الجاي، كتبوا لنا في الكومنتات. ودابا الاخوان غادي نقول لكم بصحة فطوركم الاخوان، تهلاو نشوفكم في فيديو جديد. كان معكم خوكم وحبيبكم فركوس، السلام. فيكم هذا البربر جاي كي البرق، واللي بغى يبان ينوض المنبر. هذا دوا البرد جاي كالمرض، ها العار ما سكت تشوف على منظر. الوطن خير طلبوا الخير اخي، bienvenue بالموت الا جات، والراب ميخر وبا كليخ public خصوصي العتاب ونجاة. داخل في ال game بلا مانيطه، الروابا تيقيلو طلبوا في النجاة. صايق السفينة في الدي خريطة، والوالدة تتقول سير هالنجاح. صغير وعايق بالعباد الوطن، تا الدماغ تيقول بدل الجنسية. معذب خلوق انايا في الدنيا، ربي دير الخير عتق البشرية. الحمد لله مكسي لباس والحمد.